بحركات ودية وبخفة دم يستقبل الأستاذ الكبير داتسي تلاميذه بثانوية الحسن الثاني بآسف يبادلونه المحبة بوردة قبل أن يشرع في إلقاء الدرس. هي طريقته في الانسجام مع التلاميذ. فيما يخص طريقة التنشيط وطريقة العمل تقوم على أولا مصداقية، ثانيا حب العمل، وثالثا حب التلاميذ والإخلاص لهم وعدم مسهم بأي سوء يضرهم كلمة أو لفظا أو إشارة. إذا كل همنا هو إفادة التلميذ، خدمة التلميذ. نقوم بأنشطة متعددة في مختلف المجالات. يشرف هذا الأستاذ على نادي الصحافة والإعلام بثانوية، لا يضيع وقت الفراغ، فهدفه تكوين جيل ناجح من التلاميذ بشغف يكسب به محبتهم. الأستاذ داديسي هو من أحسن الأساتذة ديال هذه المؤسسة. هو كيعرف يتعامل مع جميع أنواع التلاميذ وكيدير لنا أنشطة زوينين، ودائما عنده الجديد. وحتى من ناحية توصيل الدرس كيعرف كيفاش يوصل التلاميذ، وكل تلميذ كيعطيه على حسب العقل ديالو. أستاذ زوين بزاف، كيدير لنا أنشطة زوينين، وحتى في الفيديوهات ديالو راه كيبان لك أستاذ كيفاش كيتعامل مع التلاميذ ديالو، فهمتي؟ تعامل مزيان. هو الأستاذ القدوة ونموذج للرسالة النبيلة لمعلم كاد أن يكون رسولا.